Hi، كيفكم؟ تمام؟ انا اسمي علاء العباسي، بصور على ال social media، بصور في تصوير فوتوغرافي، بس هلا عم بعمل concept جديد، عم صوركم من هون. اذا ما عندكم اي مشكله، عادي؟ لا، ما عندنا. Okay، حابب صوركم كم صوره هيك لانه انتم special ولبسكم كتير حلو، فاذا ما عندكم مشكله. طيب يلا امشوا. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، بس ما عرفت شو الاسم؟ دانا. دانا. احسان، شرفت بمعرفتك. مين بدي بلش؟ اي حلوه منكم؟ يلا، ما شاء الله عنك. خاصة حق الشعر. كثير كثير حلو. يلا دورك. بتجنن. بدي اعمل لكم صور عفويات بعد. انا كثير كثير تشرفت بمعرفتكم وبمعرفتك، بس بدي اخذ رقم حدا منكم لابعث له الصور.